السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا وياكم في شرح جديد. شرحنا لهذا اليوم عن مشكلة عدم ظهور الواي فاي في الهاتف. لكن قبل ما أبدي بشرح المشكلة وكذلك كيفية حلها بخطوات سهلة وسلسة، أتمنى منك الاشتراك بالقناة، تفعيل زر الجرس حتى يصلك كل ما هو جديد، كذلك الضغط على علامة اللايك الفيديو كدعم منك إلي. المشكلة وبكل اختصار انه ما تظهر لك شبكة الواي فاي اللي تتصل عليها، تنتقل الى اكثر من مكان وتبقى نفس المشكلة وبدون حل. شلون ممكن تعالج هذه المشكلة؟ اول نقطة تتأكد انه الشبكة اللي تريد تتصل بها هي مو شبكة مخفية، لان اذا شبكة مخفية ما راح تظهر لك الا اذا تكتب اسم هذه الشبكة. هاي الاول خطوة او اول طريقة. ثانيا تسوي اطفاء للواي فاي وبعدها تشغيل. اذا ما انحلت عندك المشكلة تسوي حذف لكل الشبكات، تروح على الاعدادات بالواي فاي وتسوي حذف لكل الشبكات اللي سبق وان اتصلت بيها، وبعدها ايضا تطفي الواي فاي وترجع تشغل الواي فاي. اذا ما نجحت كل هذه الطرق تسوي اطفاء تشغيل للهاتف او اعادة تشغيل للهاتف، وبعدها ان شاء الله تنحل عندك المشكلة. اذا ما انحلت تسوي تحديث للهاتف، اذا كان عندك تحديث طالب تحديث وانت ما محدث حدث الهاتف، وبعدها ان شاء الله تنحل، وتكون هذا احد هذا الطرق نافعة وياك في حل هذه المشكلة. هنا وصلنا الى نهاية الشرح، اتمنى كان الشرح مفيد. لا تنسونا باللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس حتى يصلك كل ما هو جديد. شكرا لكم على حسن المشاهدة وعلى حسن المتابعة.